صدام حسين حكمنا 35 سنة، وبعدين صدام عراقي وعربي، احنا ما مستوردين من اليابان ولا من تايلاند. متألم أنت يا اخي يا اخي، هذا حكمنا 35 سنة بهذه الطريقه يعني. تعتقد أن الوضع بعد صدام أسوأ بكثير من صدام؟ مليون مره. يا ريت اعطيني نسمه امان، نسمه نسمه اللي يحلم بها الان العراقي. تقول له شو تريد؟ من تساله بسؤال ايش تحلم؟ يقول لك احلم بالامان. ايش تتمنى؟ اتمنى الامان. ايش تطلب من ربك؟ اطلب الامان. المن صايم رمضان؟ اصوم رمضان بلكي الله ينطينا الامان، الامان. صدام حسين الذي ارسل جيشه وقواته لحماية دمشق من الحصار الاسرائيلي، انت تعرف لولا الجيش العراقي لسقطت دمشق. صدام حمى دمشق. الذي يضرب العرب سنضربه من العراق. على يمينك يقول لي هالشكل كانما انا كنت اشتغل ببيت ابوه. تفضل تفضل، استمر، تفضل، السؤال السؤال. انت ما تقدر تقول لي هالشكل تفيدني. تفضل. انا هاي اشارة مو لي، انت تفضل. بتباهي قاعد هناك. سؤالك سؤالك، تفضل السؤال. باهي مبارك عليك هذا الكرسي، ما حد ينافسك عليه.